يغمر القرآن قلبي بالمحبة والفضيلة، كلما أطلقت فكري في معانيه الجليلة. في تدبره هدايا عشتها في كل آية، شهده في روض روحي لم أذوق شهدا مثيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، في موضوع التدبر هنالك كلام قيم للإمام ابن قيم رحمه الله في مدارج السالكين. يقول رحمه الله: وأما التأمل في القرآن فهو تحديق نظر القلب إلى معانيه. فهذا هو التدبر، أن تحدق نظر القلب إلى المعاني، وجمع الفكر على تدبره وتعقله، وهو المقصود بإنزاله، لا مجرد تلاوته بلا فهم ولا تدبر. قال الله تعالى: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. وقال تعالى: أفلا يتدبرون القرآن. وقال: أفلم يدبروا القول. وقال تعالى: أفلم يدبروا القول. قال الحسن: نزل القرآن ليتدبر ويعمل به، فاتخذوا تلاوته عملا، فليس شيء أنفع للعبد في معاشه ومعاده، يعني في الدنيا وفي الآخرة، وأقرب إلى نجاته من تدبر القرآن وإطالة التأمل وجمع الفكر على معاني آياته، فإنها تطلع العبد على معالم الخير والشر بحذافيرهما. معالم الخير ومعالم الشر كلها تطلع العبد عليه، فيفعل الخير ويجتنب الشر، وعلى طرقاتهما وأسبابهما وغاياتهما وثمراتهما ومآل أهلهما، وتتل في يده مفاتيح كنوز السعادة والعلوم النافعة. تتل في يده يعني تلقي في يده، كما في قوله عز وجل: وتله للجبين، يعني ألقاه. فتتل في يده يعني تلقي في يده مفاتيح كنوز السعادة والعلوم النافعة، وتثبت قواعد الإيمان في قلبه، وتشيد بنيانه، وتوطد أركانه، وتريه صورة الدنيا والآخرة والجنة والنار في قلبه، وتحضره بين الأمم، يعني السابقة، لأن الله أخبرنا عنهم في كتابه، وتريه أيام الله فيهم، وتبصره مواقع العبر، وتشهده عدل الله وفضله، وتعرفه ذاته، يعني ذات الله عز وجل، وأسماءه وصفاته وأفعاله، وما يحبه وما يبغضه، وصراطه الموصل إليه، وما لسالكيه بعد الوصول والقدوم عليه، وقواطع الطريق وآفاتها، وتعرف النفس وصفاتها ومفسدات الأعمال ومصححاتها، وتعرفه طريق أهل الجنة وأهل النار وأعمالهم وأحوالهم وسيماهم، ومراتب أهل السعادة وأهل الشقاوة، وأقسام الخلق، واجتماعهم فيما يجتمعون فيه، وافتراقهم فيما يفترقون فيه، وتبعثه على الازدياد من النعم بشكر ربه الجليل، وتبصره بحدود الحلال والحرام، وتوقفه عليها لئلا يتعداها فيقع في العناء الطويل، وتثبت قلبه عن الزيغ والميل عن الحق والتحويل، وتسهل عليه الأمور الصعاب والعقبات الشاقة غاية التسهيل، وتناديه كلما فترت عزماته وونى في سيره: تقدم الركب وفاتك الدليل، فاللحاق والرحيل، وتحدو به وتسير أمامه سير الدليل. وكلما خرج عليه كمين من كمائن العدو أو قاطع من قطاع الطريق نادته الحذر، فاعتصم بالله واستعن به وقل حسبي الله ونعم الوكيل. وفي تأمل القرآن وتدبره وتفهمه
أضعاف أضعاف ما ذكرنا من الحكم والفوائد، وبالجملة فهو أعظم الكنوز. طلسمه يعني سره، طلسمه الغوص بالفكر إلى قرار معانيه. فهذا الكلام كلام مهم ونافع في التدبر. ويقول الشيخ السعدي رحمه الله: تدبر كتاب الله عز وجل مفتاح للعلوم والمعارف، وبه يستنتج كل خير وتستخرج منه جميع العلوم، وبه يزداد الإيمان في القلب وترسخ شجرته، فإنه يعرف بالرب المعبود وما له من صفات الكمال وما ينزه عنه من سمات النقص، ويعرف الطريق الموصلة إليه وصفة أهلها وما لهم عند القدوم عليه، ويعرف العدو الذي هو العدو على الحقيقة والطريق الموصلة إلى العذاب وصفة أهلها وما لهم عند وجود أسباب العقاب. وكلما ازداد العبد تأملا فيه، يعني تدبرا في القرآن، ازداد علما وعملا وبصيرة. أسأل الله جل وعلا أن يعيننا على تدبر القرآن والعمل به، إنه خير مسؤول وأكرم مأمول. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله. يغمر القرآن قلبي بالمحبة والفضيلة، كلما أطلقت فكري في معانيه الجليلة. في تدبره هدايا عشتها في كل آية، شهده في روض روحي لم أذوق شهدا مثيلا.